السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل اللي كاين في السيمستر 5 بالنسبه لا باركور دو جيستيون، وكاين في الباركور 6 بالنسبه لا باركور ايكونومي اي جيستيون. يعني اول حاجه ان شاء الله غادي نشوفها هي البلان دو كور ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل، ولا شنو هما الحوايج اللي غادي نشوفهم في لا ريشيرش اوبيراسيونيل. هنا في لاشين حنا معاك غادي نشوفوا اولا واحد الانتروداكسيون جينيرال على لا ريشيرش اوبيراسيونيل باش نعرفوا شنو هو لا ريشيرش اوبيراسيونيل. اولا نشوفوا شنو لا ميسيون ديالو وكيفاش كنخدموا ولا لا ديمارش ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل. ثاني حاجه غادي نشوفوا لا موديليزاسيون، يعني من بعد ما تشوف الشابتر الاول غتعرف علاش كاينه لا موديليزاسيون. يعني كندير لا موديليزاسيون ماتيماتيك ديال واحد لو بروبليم، يعني كيكون عندك واحد لو بروبليم كتابه ولا واحد البروبليم في البراتيك كتحولو للماط، يعني كدير لا موديليزاسيون ديال لا بروبليماتيك. ابري كدير لا ريزوليوشن بواحد من لا ميثود اللي غادي نشوفهم، سوا لا ميثود غرافيك، سوا لا ميثود الجبريك، سوا لا ميثود دو سامبلكس. وفي الاخر غادي نشوفوا واحد لا فونكسيون اللي كتسمى فونكسيون سولفر اللي كاينه في اكسل اللي كتستعملها باش دير لا ريزوليوشن رابيد. يعني باش غتصلح لكم ملي تعرف دير لا موديليزاسيون، تعرف دير لا ريزوليوشن سوا بواحد من لي ميثود اللي كاينين، غتاخد انت اكسل غتخدم بسولفر غتعطيك لي ريزولطا ديال هذاك انت كدير غير لا موديليزاسيون وكتعطي لا موديليزاسيون ليكسل وهو كيعطيك لي ريزولطا. ومن بعد غدير انت لا ريزوليوشن بواحد من لا ميثود ودير المقارنه ديال الخدمه ديالك ولو ريزولطا كوريكت باش تكون خدام مزيان. يعني اول حاجه ان شاء الله غادي نشوفها هي لانتروداكسيون جينيرال. واول حاجه نشوفها في لانتروداكسيون جينيرال هي ديفينيسيون ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل. شنو هو لا ريشيرش اوبيراسيونيل؟ وقبل ما نعطيكم ديفينيسيون ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل كنقول لكم تابوناو معنا في لاشين باش تدعموا القناه، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش ديروا لا بارطاج ديال لا فورماسيون وكلشي يستافد. على بركه الله نشوفوا شنو هي ولا شنو هو لا ريشيرش اوبيراسيونيل. لا ريشيرش اوبيراسيونيل ولا لو ار او ولا لو سcience de décision est la discipline des méthodes scientifiques utilisables pour élaborer le meilleur décision. يعني هي واحد الديسيبلين اللي فيها بزاف ديال لي ميثود سيانتيفيك، يعني علميه مبنيه على اسس علميه كتخدم بالماط، اوتيليزابل كتستعملها بور élaborer le meilleur décision، يعني كنستعملوا لا ماتيماتيك باش نجبدوا لا meilleure décision. Il permet de rationaliser, de simuler, de planifier et optimiser l'architecture de la fonctionnement du système de production ou l'organisation. يعني كنخدموا باش نجبدوا نكونوا راسيونيل، يكونوا لا غاسبياج في لا برودكسيون، دو بلانيفي باش نبلانيفيو حيت كاين واحد الديسيبلين اللي ما كاينش في البلان اللي هو لوردونونسمون، حيت لاكس ما درناش حيت لاكسالي ما كيديروش لوردونونسمون اللي كاين فيه بزاف ديال لي ميثود بحال لا ميثود دو بيرت لا ميثود دو غانت. الا بغيتو نديروهم في الاخر ميثود بيرت ولا ميثود غانت، يعني اللي كتخدم بلا بلانيفيكاسيون ديال لا بروجي. وكاينه لوبتيميزاسيون اللي كتعرفوا شنو هي لوبتيميزاسيون ديال الاركتيكتور ديال الفونكسيونمون دو سيستيم دو برودكسيون ولا ديال واحد لورغانيزاسيون. يعني في الاساس انا لو ريشيرش اوبيراسيونيل كيدار باش انك تجبد لا ميور ديسيزيون ولا لا ميور شوا. وملي كنهضروا على ريشيرش اوبيراسيونيل عنده واحد العلاقه مع لا بروغراماسيون لينيير، مع لا بروغراماسيون لينيير. وشنو هي لا بروغراماسيون لينيير؟ هي واحد البرونش ديال لا ماتيماتيك ابليكي، وهي اللي كتعطيك لوبتيميزاسيون. Précisément, l'optimisation donne l'objectif de maximiser ou de minimiser, soit minimiser, soit maximiser, en fonction numérique à plusieurs variables, sachant que ces dernières sont liées à la relation appelée contrainte. يعني نعطيكم مثال باش تعقلوا شنو هي هاد البروغراماسيون لينيير. بحال هذيك لا ميثود ديال لا ماكرو ايكونومي، ديال الميكرو ايكونومي اللي خدام فيها في اس 1 و اس 2، باش كتكون عندك لا فونكسيون اوبجيكتيف وكيكون عندك دي كونترانت وكيكون عندك دي كونترانت. يعني نفس الشيء كتكون عندنا لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي خاصنا نديرو لها لا سوا لا ماكسيميزاسيون سوا لا مينيميزاسيون سو كونترانت ديال دي زوتر فونكسيون، ونحترموا هذيك دي زوتر فونكسيون اللي هما كيتسموا دي كونترانت. هذا تعريف بسيط بالنسبه لا ريشيرش اوبيراسيونيل. La recherche opérationnelle en pratique sert à résoudre tout type de problématiques difficiles بحال كنخدموا فيه في l'industrie ou في la finance بحال la production.
يعني في لا برودكسيون ملي كنبغيو نتجو في لا برودكسيون كيكون عندنا واحد مثلا واحد لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي كتكون مثلا اون فونكسيون ديال لي بري ديال البيان 1 ديال البيان 2 كتكون واحد لا فونكسيون اوبجيكتيف في الفوق وكيكون عندنا لي كونترانت كيكون عندنا لي كونترانت في التحت يعني لي كونترانت ديال شناهي الحد الماكسيموم اللي نقدر نتجوه الماكسيموم ديال لو مارشي الماكسيموم ديال شي حاجه اخرى يعني كيكون عندنا دي كونترانت اللي خاصنا نحترموهم يعني كنخدموا فيه باش نحلوا المشاكل ديال البرودكسيون ديال البروبليم دو ترونسبور واش من المستحسن مثلا انت بغيتي دي واحد السلعه هنا من هنا للمغرب لباري واش غتجيك رخيصه الا ديتيها في الطياره ولا تجيك رخيصه مثلا الا جبتيها في الطياره حتى توصل لكازا وتحطها في المرسى وديها في لا مير يعني كتشوف اشنا هو لا ميور ديسيزيون اللي تقدر توصل لك هذيك السلعه من هنا مثلا من ورزازات ولا من مراكش لباري كتشوف لا ميور ديسيزيون اللي غتصلح لك باش توصل افيك لا مينيموم ديال لي كو بحال هذا الشكل يعني لي بروبليم دو ترونسبور بلانيفيكاسيون دو بروجي اللي كاين في لوردونونسمون ديال لي بروجي لوردونونسمون اللي في لا ميثود دو بورت لا ميثود دو كانت نقدروا نديروهم في الاخر علاش لا gestion financière les banques يستعملوا la recherche opérationnelle les assurances et autres domaines كنستعملوا فيهم la recherche opérationnelle باش نحلوا مشاكل لا ديمارش ديال la recherche opérationnelle كيفاش كنخدموا اولا كيكون عندي واحد البروبليماتيك كيكون واحد المشكل هذا المشكل خاصنا نديروا ليه الحل مثلا بغي المشكل ديالنا نعرفوا شحال خاصنا نديروا ديال لا برودكسيون ديال مثلا واحد الشركه كدير البرودكسيون ديال دو بيان البيان A ou le bien B يعني problématique نعرفوا شنو هو الكونتيتي اللي غنجوها في البيان A وشنو هي الكونتيتي اللي غادي نجوها في البيان B يعني هذا واحد البروبليماتيك ما عرفناش شحال خاصنا نجو من هنا كنستعملوا لا ريشيرش اوبيراسيونيل اول حاجه كنديروا لا موديليزاسيون ديال لا بروبليماتيك يعني هذاك البروبليماتيك اللي عندي كنحولوا لي ماتيماتيك ابخي في الشابتر ديال لا موديليزاسيون غادي نشوفوا كيفاش كنديروا هاد لا موديليزاسيون ملي كندير لا موديليزاسيون ديال البروبليماتيك كندير لا ريزوليوشن ديال البروبليماتيك يعني كنحلوا هذاك المشكل هذيك لا موديليزاسيون كنخدموا دي ماتيماتيك باش نديروا الحل بواحد من لي ميثود سواء بلا ميثود graphique سواء بلا ميثود الجبريك سواء بلا ميثود سامبلكس سواء بلا فونكسيون سولفر وكاينين عاوتاني دي لوجيسيال اللي هما نيت داروا على لا ريشيرش اوبيراسيونيل هما نيت دي ميثود دي بروغرام دي لوجيسيال اللي كتخدم بهم نيت في الاورديناتور المهمه ديالهم ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل يحلوا هذوك المشاكل كتعطي لا موديليزاسيون وكيعطيك لا سوليوشن لا فونكسيون سولفر هي واحد لا فونكسيون في اكسل كتخدم تقريبا بنفس السيستيم غنكونوا سالينا هذا الفيديو كنتمنى انكم استفدتوا معنا عطيناكم واحد غير بريزونطاسيون جينيرال سور لو موديل باش ان شاء الله ابخي نديروا لا موديليزاسيون ونديروا ندخلوا الحساب بحال هكا صار يعز عليه الحساب بون كوراج الله يعاونكم كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله ما تنساوش تدعموا لاشين كما قلت لكم بابوني وبلايك بسيط بالنسبه لك كليك بسيط ولكن كيكون دعم وتحفيز ليكيب حنا معاك باش نخدم معكم اكثر وتعطيكم المزيد المهم بون كوراج الله يعاونكم